السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، شوفوا اليوم راح ندير لكم شيفلور، بما ان هذه الاكلة هذه موجده لرمضان. شوفوا الشيفلور شديته بعد ما نقيته حطيته في الخل باش يتفيكتا، وخليت لكم زوج وريدات هكايا باش تشوفوا كيفاش نقيوهم، باش نوريكم كي يكون مطاشي واش ديروا له. ما ديروا له والو، غير بسكرفاج، ديروا له غير بسكرفاج زوج خطرات طاف طاف، وتشوفوا كيفاش يتنحى يولي ما شاء الله. ومن بعد يتغسل قلت لكم بشوية تاع الخل يتفيكتا، وشلوه بالطبع وديروه في ال hachoir. شوفوا رحيوه في ال hachoir، يشوفوا كيفاش يترحى لكم. اللي ما عندهاش ال hachoir دير بسكرفاج ماشي مشكل، بال hachoir يجيكم خير وخير. شوفوا صدقوني الله يبارك ما شاء الله. هذه الاكلة نتمنى ان شاء الله ديروها وادعوا لي برك ان شاء الله يا ربي. Bon، درت في هذاك الشيفلور درت له بصله مليحة، درت صدر تاع دجاج يعني الله يبارك، ودرت بصله، ودرت 4 سنينات تاع الثوم. درنا شوفوا الفلفل الكحل والكركم والفلفل العكري والفلفل الحار اللي يحب والملح والزنجبيل، هادو كاع ديروهم لداخل. كسرت انايا زوج حبيبات تاع البيض لانها quantité، يعني درت بزيادة الشيفلور صافيك. درت زوج حبيبات تاع البيض، نتوما كي ديروا شوية ديروا حبيبه برك، هذا ما كان. المهم اعجنوا مليح مليح. انا ما درتش المعدنوس الا راكم تنتبهوا، لان اكله حمراء ماكله حميمره ما حبيتش ندير لها المعدنوس لداخل. رحت من جهة اخرى بعد ما خلطته، رحت من جهة اخرى طنجره درت، شوفوا ما درت نيجا. تحبوا ديروا طريف تاع الدجاج ديروا، اللي ما عندهاش ماشي مشكل، les boulettes مخدومين بالدجاج يعني. ديروا البصل، ديروا هذيك الثوم تاني سنة تاع الثوم، كركم، فلفل كحل، كمون، plutôt العكري والفلفل حار اللي يحب، والملح والزيت كيما درنا لهيها نديروا لهنايا، ونجمروهم مليح مليح بزويته. ديروا شوية زويت، كثروا شوية تاع الزيت parce que ما كانش يعني ني الدجاج ني والو. شوفوا صدقوني ما شاء الله هذه الاكلة دبلوها مليح مليح، جمروها مليح مليح. الماكلة المجمره هي المخيره. نتمنى ان شاء الله تبعوني برك واش راني نقول لكم. مرقوا مليح مليح، انا مرقت parce que ما تخافوش من المرقه كي تكون بزيادة، parce que تعقد من بعداتيك. ديروا لها الطوماطيش ودرت لها الحميصه وخلوها تكتك بجهة وتروحوا لجهة اخرى ديروا les boulettes هادوك. Bon، خلوها تكتك، هاني قلت لكم مليح مليح بالعقل، ما فيهاش اللحم يعني مش حطول، غير تلبى برك هذيك المرقه الحميصه طايبه. ونولوا جهة اخرى. شوفوا كيفاش انا رمتهم des boulettes، ديروهم في الفرينة ودوروهم هكايا، مرقدوهم هكا وقليوهم. شوفوا اقليوهم، ما تخافوش منهم يعني تقولوا ما يطيبوش ولا، حميمروهم غير من تحت ومن الفوق، ومن بعد ارموهم في المرقه هذيك وخلوهم يتكتكوا واحد 5 ولا 10 دقائق، تشوفوها البات وحدها. صدقوني ما شاء الله هذه الاكلة مليحة لرمضان، نتمنى يا ربي تجربوها، والسلام عليكم.